Salut tout le monde, on a chapitre 20 Candide. Comme d'habitude, on va voir les personnages. نشوفوا les personnages ديال هذا chapitre 20 ونشوفوا les événements جميع الأحداث ديالو. ولكن قبل غادي نديرو كما العادة واحد الغابيل، واحد التذكير على الأحداث ديال chapitre 19. Alors, chapitre 19, Candide et Cacambo arrivent à Suriname. شفنا أن Candide et Cacambo وصلوا Suriname في أمريكا اللاتينية. Ils rencontrent un nègre. وغيتلاقى بواحد le nègre، واحد العبد تما. Cacambo se dirige vers Buenos Aires. Cacambo غيمشي لبوينوس اير في الأرجنتين pour racheter Cunégonde باش يسترجع Cunégonde وغيخلي Candide بوحديتو في Suriname. Vendeur d'Ondure اللي هو un pirate، واحد القرصان هولندي vole le trésor de Candide، غيسرق داك الكنز اللي كان باقي عند Candide et s'enfuit وغادي يهرب. Candide prend Martin comme compagnon. Candide في Suriname غيقلب على شي واحد، شي خادم جديد اللي غيرافقو وغيتلاقى بهاد مارتن اللي هو واحد العالم. comme compagnon et s'embarque. donc Candide مع مارتن s'embarque غادي يبحروا وغيمشيو غيسافروا tous les deux vers l'Europe، غيسافروا لأوروبا وبالتحديد لفرنسا. alors le chapitre 20 le titre ديالو العنوان ديالو ce qui arriva sur mer à Candide et à Martin. شنو غادي يوقع في البحر الكونديد et Martin فاش غيكونوا مسافرين في السفينة. دونك الأحداث ديال هاد الشابيتر غادوز في لا مير، و لي بيرسوناج برينسيبو جوج شخصيات رئيسية في هاد الشابيتر هو كونديد اي مارتن. قلنا مارتن هو واحد لو سافون، واحد العالم اللي غيبقى يرافق كونديد. Alors les personnages, donc les personnages de ce chapitre, عندنا Candide اللي هو le héros de l'histoire، البطل ديال هاد القصة. Vendeur d'Ondure اللي هو un marchand ou pirate، هو تاجر وقرصان هولندي qui a des bateaux، اللي عنده دي باطو. هو اللي شفنا في الشابيتر 19 هو اللي غادي يسرق الكونديد son trésor، يسرق الكونديد داك الذهب وداك المجوهرات اللي باقي عنده. Martin un savant que Candide rencontre au Suriname. donc Martin هو واحد العالم اللي تلاقى به Candide في Suriname et l'accompagne dans son voyage en Europe. donc Martin هو اللي غادي يبقى يرافق دابا Candide في السفر ديالو. le lieu à bord d'un vaisseau، على متن واحد السفينة. يعني الأحداث ديال الشابيتر 20 غيدوزو كاملين في السفينة اللي مسافر فيها Candide et Martin، وتما في هاد السفينة ولا في البحر غادي تلاقاو بهاد لو فوندور دوندور، هاد لو بيرات، هاد القرصان اللي سرق الكونديد لو تريزور ديالو. Le vieux savant qui s'appelait Martin s'embarqua donc pour Bordeaux avec Candide. donc Candide مع Martin ils vont s'embarquer، غيبحروا غيسافروا في البحر pour Bordeaux، مدينة بوردو في فرنسا. sur le vaisseau وهما مسافرين في السفينة ils parlent du bien et du mal، غيتكلموا على الخير والشر. ما خاصناش ننساو ان كونديد هو واحد لو كونت فيلوزوفيك، هي حكاية فلسفية. يعني هذه مناسبة ان مارتن هنايا غيتكلم وغيعطي النظرة ديالو الفلسفية على لو بيان اي لو مال، على الخير والشر. مارتن explique à Candide، donc غيشرح لكونديد لأن مارتن قلنا ان سافون عالم comment il est devenu manichéen. يعني مانيكيان يعني واحد تيار فلسفي كيف يفكروا وكيعطيو وجهة نظر ديالهم على العالم وعلى هذا الصراع ما بين الخير والشر. pour Martin le mal l'emporte. بالنسبة لمارتن النظرة ديالو العالم أن لو مال الشر l'emporte كينتصر ديما sur le bien، على الخير. il dit que les guerres n'engendrent que la violence، أن الحروب كتسبب غير في العنف la violence et la haine الكراهية. sauf en Eldorado، باستثناء l'Eldorado. شفنا l'Eldorado هو هذيك المدينة الذهبية اللي داز منها كونديد ولقى السكان ديالها تري جونتي بولي مؤدبين ومملكة كيعم فيها السلام.
دونك في هاد لا بارتي غنشوفوا ان هاد لو بوين دو فيو وجهة النظر ديال مارتن sur le bien et le mal. أن بالنسبة ليه le bien le mal يعني الشر l'emporte toujours sur le bien كينتصر ديما على الخير. Dans le vaisseau donc هما في هاد السفينة les deux hommes اللي هما Candide et Martin assistent ensuite à un combat. غادي يكونوا حاضرين غيشاهدوا غيكونوا شهود عيان على واحد لو كومبا واحد المعركة entre un vaisseau espagnol ما بين واحد السفينة إسبانية et un vaisseau hollandais وسفينة هولندية. Pour Martin ce combat donc هاد المعركة est une démonstration هي واحد دليل qui montre comment les hommes se traitent les uns les autres كيفاش الإنسان كيعامل الإنسان الآخر يعني الحرب الكراهية الشر etc. Le bateau espagnol coule le hollandais هذاك الباطو الإسباني غادي يغرق هذاك le bateau hollandais وهذا le bateau hollandais est celui du marchand ديال هذاك المارشون هذاك لو بيرات هذاك التاجر وهذاك القرصان اللي سميتو فوندور دوندور اللي كان نصب على كونديد يعني هاد فوندور دوندور اللي كان خدا الكونديد الكنز ديالو هو اللي الباطو ديالو غرق يعني هنايا بحال ما كونديد غيحضر الانتقام ديال القدر ضد هاد فوندور دوندور اللي كان نصب عليه ودا ليه الكنز ديالو. Candide donc فاش غرق هذاك الباطو ديال داك لو هولندي Candide sauve de l'eau un de ses moutons يعني كونديد غينقذ ينجح انه ينقذ واحد من دوك لي موطون دوك الخرفان ديالو اللي كانوا واخدين كيهزوا ليه الكنز ديالو mais tout son trésor est englouti ولكن الذهب اللي كان في هذيك السفينه والذهب اللي كان تما غرق ما يقدرش يسترجعه. Il se trouve néanmoins vengé ومع ذلك كونديد تنتقم ليه علاش حيت هاد فوندور دوندور reçoit son châtiment لقى العقاب ديالو et son noix وغرق. غتكون الجواب ديال هاد التعليق على هاد الحدث هو انهم يقولوا كونديد مع مارتن Dieu a puni ce fripon الله عاقب هاد المحتل اللي هو هاد فوندور دوندور et le diable a noyé les autres والشيطان غرق البقية لأن في هذيك السفينة ديال الهولندي كان مع أشخاص آخرين غادي يغرقوا غادي يموتوا. هنايا كونديد غادي يتساءل غيسول مارتن يقول ليه أن القدر راه انتقم لي من هاد فوندور دوندور ولكن مارتن يقول ليه والآخرين الذنب ديالهم شنو الذنب ديالهم باش أنهم يموتوا معاه. كونديد يقول ليه Dieu a puni ce fripon أن الله عاقب هاد لي فريبون هاد المحتل et le diable a noyé les autres والشيطان غرق البقية. Candide et Martin continuent de bavarder pendant 15 jours. Donc Candide et Martin غيكملوا السفر ديالهم وطيلة هاد 15 يوم اللي غتبقى لهم في السفر على ما يوصلوا لبوردو فرنسا غيتكلموا مع بعضياتهم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.